بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد خاتم الأنبياء المرسلين. السلام عليكم يا أخوتي الكرام. اليوم راني في ملعب إيفرتون. ملعب إيفرتون هذايا 1878 التاريخ تاعو وين. هذا الملعب الأول تاع إيفرتون. ما نقدرش ندخل داخل، ممنوع. راني نصور غير parking تاعهم هنا، ما الدخله تاع ستاد. هذه هي باش يدخلوا للستاد، هذه هي. لازم نكمل نخرج لبرا. طيب. وهذو ذكريات تاعهم اللي دايرين كل وحده وعندها كيما نقولوا الذكريات تاعها تاع 2006، 2005، et cetera et cetera، voilà. هذه هي بلاصة اللي حاولت نصورها لكم يا خالتي، بلاصة دي تاع anciens joueurs. وهاي ال ballon، ballon، هذه هي البالون المخيطة. هذا هو اللي خيط البالون، هذا هو اللي خيط البالون. ماشي علي بن شيخ ولا واحد اخر، ولا انتم تهضروا بزاف علي بن شيخ مخيط البالون، مانيش عارف et cetera، مانيش عارف. بصح normalement هذا هو اللي جا في ايفرتون. هذا كيما نقولوا ال joueur، l'ancien joueur تاع ايفرتون، ما على باليش يسموه. على كل حال دايرين الذكرى تاعو هنايا. هذا صورها مليح، صورها مليح، voilà، صورها مليح، voilà، هذه. نروحو جيت كيما نقولوا الدخلة تاع ستاد تاع ليفربول. هيا نتلاقاو من بعد. bon، انا خرجنا من ستاد تاع ايفرتون، هاو غير شوية هنايا بغيت نديكم شغل هنايا نهضر لكم شوية على اليوم. شفت في الشروق كي كان الحصة اللي داروها البارح، شفتها الصباح parce que ما عنديش انايا، شفتها في اليوتيوب. سما هضروا على قويري. انا بالنسبة لي قويري خلاص، كيما نقولوا قضية خلاص منتهيه. واحد ما يقدرش ما يوليش كل دوره يهضر على قويري قويري قويري. خلاص، كيما بالنسبة لي كانت من الماضي خلاص. المهم انا حاجة اللي لاحظت عليها داروها، يعني حاجة مليحة، يعني باش تشوف الكولسه كيفاش بدات، باش تشوف الكولسه تاع على جال المنتخب الوطني كيفاش بدات. راك تشوف كيما داروا في الضربة تاع كيما مدوا كيما نقولوا ال ballon d'or والاخرين مدوهم، كيما نقولوا اللي داروها في المروك في مراكش. وكيما نقول لك والجزائر كاع ما تكزيستيش معاهم، normal، شغل normal ما تكزيستيش معاهم. دوك ولاو الكوت ديفوار، هم الكوت ديفوار داروا les anciens joueurs تاعهم، حاجي ودرونغبا و les joueurs واحد اخرين مانيش متذكر اسماواتهم على كل حال. mais كيما نقول لك الجزائر ما كاش، كيما نقولوا بالقبايل الجزائر اولاش. المهم انا كيما الهضرة اللي هضرتها في الفيديو الاول، قلت لكم باللي ماشي قضية finale ولا قضية quart de finale، قضية كيما نقول لك دوك راهي في الكولاسه الدور، وربي يستروا. هذاك ما كان. هيا c'est bon، انا رجعنا. انا على الدخلة تاع ستاد تاع ليفربول. وش يسموه ستاد ليفربول عبد الوهاب؟ Anfield Stadium. ايوا، كيما نقولوا في بلادنا surtout في الجزائر عندنا ملاعب ما شاء الله، عندنا ملاعب شابين. بصح normalement يا ريت يكونوا هكذايا. par exemple كيما نقولوا الملعب تاع الدويره، يعني ملعب شباب ما شاء الله، بصح la finition تاعو من برا ما كان يعني ما تقنعش. يعني دايرين غير شوية تاع، دايرين شغل جهة تاع كيما نقولوا تاع الزجاج وتصويره تاع المولوديه، وهذا ما كان. هي normalement كيما نقولوا الملاعب، كيما نقولوا الملاعب لازم تكون هكذايا، تكون كيما نقولوا تحفة على برا، من برا تكون تحفة. بس لا شوف كيما هذا الملعب تاع ليفربول ملعب تحفة، ماهيش ما هنا كيما نقولوا لك هذا بالك تلقاه ما خسروش عليه دراهم بزاف كيما حنا رانا نخسروا على الملاعب تاعنا. هذه هي. مناظر الشابة دايرة على الديار كذا منها كيفاش مشبحين مشبحين، يعني كيما نقول هذو المساكن تاع الناس عادي normal، يعني كيما نقول لك مشبحينهم كيما نقولوا على بالتصاور تاع les joueurs كذا منا، الدخلة كيفاش دايرة كذا منا. حنا ماذا بينا كيما نقول لك. نكونوا هكذايا على كل حال في بلادنا، mais بصح كيما نقول لك لا بيد حيله، ماهيش حاجة سهلة على كل حال بالنسبة لنا. والبلاصه هذه هي اللي بغيت باش نصورها لكم. هذه البلاصة هنايا يعني كيما نقولوا الذكريات تاع كيما نقولوا الانصار اللي ماتوا، كيما نقولوا الانصار اللي ماتوا في صراو بزاف les accidents في الصاد هذا في les années بزاف، كاتبين كاع كيما نقولوا كل عام واش صرا فيه هنايا، كل عام واش صرا فيه. هنا مكتوب واش مكتوب هنا؟ عبد الوهاب ليفربول Memorial. اللي ماتوا، الناس اللي ماتوا، voilà الناس اللي ماتوا فيه par exemple، كاتبين كل حاجة وكاتبين فيها التاريخ تاعها على كل حال. هادو كاع هادو الاسماوات اللي صارت، هذه صرات، هادو اللي ماتوا صرات كيما نقولوا في 1989، 1989. واش كاتبين عبد الوهاب اللي صرا فيها هنا؟ يقراها لي هذه ب l'anglais. Dedicated to those who lost their lives at the FA Cup semi-final Hasbro 15th April 1989. صرات كي لعبت ليفربول contre جوفنتوس وماتوا فيها 15 من العناصر تاع ليفربول. هذه هي كيما نقولوا، ماشي كاع كيما نقولوا stade نجي ليه غير نهار الجمعة ولا السبت نلعب ماتش وهذاك هو احسن. Non، لا لا، لازم كيما نقولوا les stades لازم يكونوا تحفة في بلادنا في البلاد تاعنا. احنا الحمد لله ها، درنا des stades ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. رحت للفوقا باش عرفتوا باللي كان هنا دايرين لهم شغل l'hôtel، l'hôtel، شوف l'hôtel داخل الستاد، يا الله يا كريم. شوف ستاد بانينو même temps داروا دخلتها l'hôtel، l'hôtel هنايا des restaurants هذه منا دايرين كيما نقولوا اغلبية الناس اللي يجوا السياح يجوا كيما نقولوا باش يتفرجوا les matchs من بعيد ولا يجوا هنايا réserver ويرقدوا فيه، الله يبارك. لكن ما نقول لك في l'Afrique يا بن عمي باش يدير لك tournoi كيما يقول لك لحد الان تلقاه مازال ما كملش المشروع تاعو ويطبعوها هكذاك ويلعبوها وخلاص normal. Mamma mia، هذه هي خاطر. Bon هنا رانا في الدخلة تاع ال museo تاعهم كيما نقولوا تاع داري كيما نقولوا حوايج باش تشوفوا من الداخل، بصح وشنو يعني تخلص دراهم بزاف باش تدخل الداخل. ما انا حبيت نصور لكم غير التشكيلة تاع برا كذا من les décors تاع برا هما الصح. حنا ماذا بينا كيما نقولوا في ماذا بيا كيما نقولوا انا كاين حاجة شفتها الديكور تاع في الجزائر بولوغين، ملعب بولوغين، يعني اللي يعني كيما نقولوا اتحاد العاصمة والانصار تاعو، يعني الستاد تاعهم شبحوا مليح، حتى يكون ستاد صغير يعني تاع tapis وكذا منا، بصح دايرين له ديكورا تاع تصاور كذا منا. حنا ماذا بينا الستاد هكذا يكون، ماذا بيا كيما نقولوا ستاد تاع دويره كيما نقولوا من برا لازم يكون التشكيل تاعو هكذا داير. انا ماشي دير لي بلاكا تاع بلاكا هكذايا بلاكا نجمه وهلال والمولوديه وهذا ما كان، لا لا، دير لي التشكيل تاعو. انا حاب ندير له التشكيل par exemple كيما نقولوا سميتوه على المرحوم المجاهد الشهيد رحمه الله علي لابوينت، normalement ديروا تصاور ديروا شوية تصاور تاعو و même temps ديروا تصاور تاع بكري تاع les joueurs تاع الفنانين العنقه مريزا et cetera. Bon alors رانا في بلاصة يعني بلاصة تاع خرجنا من ستاد تاع ليفربول. وصا شنو انا حاجة اللي عجبتني هنايا كيما نقول لك les joueurs يديروا لهم قيمة بزاف، لا غير يدير لهم قيمة بزاف ما شاء الله. والله كيما نقول لك انا نتمنى كيما راهي التصويره تاع فيرمينو هاوليك هنايا، نتمنى ان شاء الله في المستقبل تكون تصويره تاع عموره اذا كتب له ربي ان شاء الله، ولا اي joueur كيما نقولوا من المنتخب الوطني ان شاء الله تكون تصويرته هنايا كيما راهي تصويره تاع محرز في سيتي. يعني ما يعني شوف les décors كيفاش يديروهم هنا، les décors يعني ما كاش علاش. شوف كيفاش ال joueur هنايا، شوف كيفاش يقيموها، سواء عربي ولا مسيحي ولا المهم شوف عنده قيمه كبيره. احنا ماشي كيما par exemple كيما نقولوا عطار في نيس، عطار في نيس كيما نقولوا داير له قبه على قبه، هو كيما نقول لك ما كاين والو، حاجة كيما نقول لك ما كاين والو. بصح واش نقول انايا، parce que كيما نقول لك الاستعمار عمره لا يرحم يا خوتي، حبوها ولا نكروها، اللي استعمرونا 130 سنة والله ما يرحمونا، والله ما يرحمونا، حتى والناس راهي عايشه في بلادهم ما يرحموش. هادي غير كيما par exemple. هاو هذاك اللي قتل الطفل الجزائري هذاك، نسيت اسمه. على كل حال عنده واحد الصيف اللي فات، على كل حال كيما اللي قتلوا بالكابوس، هاو البارح طلقوه، راه بحري، راه normal. باش تعرفوا باللي فرنسا استعمار ما يرحمش، ما يرحمش. ها شوف شوفوا خاطر نعطيكم الدليل. شوف شوف، ها تصويره تاع صلاح مصري، ها دايرينها في الحيط هنايا. حاجة كيما نقول لك، شوف باش كيما نقول لك على يقولوا له فخر العرب. فخر العرب ماشي غير في ال football، يعني كيما نقولوا قيمة كبيره، يعني كيما نقول لك داير له publicité ما كاش. حنا هذه هي. انا ماذا بيا ولا ماذا بيا نقول لك les joueurs تاعنا اللي يلعبوا في فرنسا غادي يخرجوا من البطولة هذه، يخرجوا منها، parce que كيما نقول لك راهم كيما نقولوا في منطقة عنصريه. كيما يقول لك تدافع على بلادك ولا تدافع على الاسلام تاعك، والله ما يرحموك. هذه هي خاوتي، واش نقول لكم، ونتمنى التوفيق ان شاء الله للجميع. هذه منا وهذه هي. انا درت لكم غير فيديو هذا الاخر اللي ديرو، وان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.